السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا خوتي وانتم غتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم عملت معكم رغيفات معمرين اللي جاو كيشهيو، هانتوما غتشوفوا الطريقه ديالهم بسيطه وسهله، وكنتمنىكم تجربوها خوتي. وعواش مبروكه والله يدخلوا لكم بالصحه والهنا وشي رزيق ان شاء الله. وكنشكر الناس بزاف اللي كيدعموني وشجعوني، والله العظيم الا كنشكركم بزاف من اعماق قلبي. اللي النيه ديالو شي حاجه الله ياتي بها يا ربي، واللي قلبه مزيان عمره ما يخيبو ربي، دائما كيكون يعني واخا بنقطه كيحمل الواد. يعني ماشي ضروري انا خصني يدخلوا عندي بزاف الناس، واخا غير قلالين ويكونوا مداومين اخوتي. يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيو، يعني ما كرهتكمش تبارطاجيو لحبابكم ونصحابكم والاصدقاء. شكرا بزاف الناس اللي كيشجعوني وكيدعموني، والله العظيم الا ما عندي فين صراحه نردكم الخير ديالكم، وان شاء الله نرد لكم في اي ساعه، في اي ساعه ان شاء الله الفرح. كنتمنى تكونوا فرحانين، وشكرا بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ورمضان مبارك سعيد وعواشركم مبروكه، ومسامحه خوتي اللي شهيتو، وبسلامه خوتي ونتلاقاو في فيديو اخر. نوزو ان شاء الله مع المقادير. عندي هنايا نص كيلو د الدقيق، يعني دقيق ممتاز. عندي هنايا طحين فينو، دقيق فينو هانتوما كتشوفوا. عندي طاسه دقيق فينو، عندي نص كيلو د دقيق ابيض. عندي هنايا يعني قبيصه د الملاح هانتوما كتشوفوا. عندي هنايا نص معلقه صغيره د الخميره د الحلوى، خميره فوريه. وغنعملوا واحد شتيتو د الزيت، يعني الزيت صراحه كيجي مزيون في العجينه. معلقه او جوج زيت ماشي مشكل. هنايا الماء دافي، ما يكونش الماء سخون ما يكونش بارد، شويه هيدا وشويه هيدا نتوما كتشوفوا. يعني مسمن خصو العجينه ديالو ما تكونش خفيفه وما تكونش قاصحه. نتوما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كنجمعوا هاد المكونات، هاد العجينه هادي مع بطيطه. ضروري مسمن تكون شويه باش كتجي العجينه ديالو ناجحه 100%. خصها تكون شابره في راسها، يعني كتجي العجينه مزيونه مسمنه مزيونه نتوما كتشوفوا. ودابا خوتي غنضطر ننزلها على طاوله المطبخ. هانتوما كتشوفوا كتستمروا على الدلك ديالها باش كتجي العجينه مزيونه. خصها تكون ماسكه. هانتوما كتشوفوا بعد ما سالينا العجينه ديالنا مسنات. ودابا غنعملوها ترتاح شويه على من نعملوها في واحد بلاستيك نخليوها ترتاح شويه على من الخوت. بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا هانتوما كتشوفوا بعد ما ارتاحت، دابا كويرات هانتوما كتشوفوا كيف ارتاحت. نشكلوها على هذا الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا يعني العجينه معجونه. باش تعرفوا العجينه معجونه باش كتجي مسبوكه بهذه الطريقه هذه. مروا بهذا الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا العجينه ديالنا جات غزاله. كتعملوا الحشوه باش كتكون العجينه راتحه. كتساليو الحشوه ديالكم كتطلقوا صافي مسمنات يكونوا راتحين. هانتوما كتشوفوا سالينا الغيفات ديالنا. هانتوما كتشوفوا جاو على هذا الشكل هذا، يعني الطريقه هذه. دابا غنخليهم يرتاحوا شويه وغنمشيو ان شاء الله نرفعوا شويه. كما كتشوفوا الخوت عندنا هنايا غنعملوا الزيت، يعني عندي زيت مخلطه، زيت العود زيت المائده. عندنا هنايا
البصله، يعني عندي واحد حبه البصله كبيره هانتوما كتشوفوا كتجي غزاله خوتي والله العظيم. الا ماشي ضروري تكون كفته او تكون يكونوا جداد، المهم داكشي اقتصادي اللي عندي في الدار غنوجدو معاكم. هانتوما كتشوفوا كنخليو هاد البصله تدبل مزيان. هانتوما الخوت البصله ديالنا تتشحر، يعني حتى تدبل مزيان جدا. هانتوما كتشوفوا عندنا هنايا الفلفله، هي الفلفله خوتي. ودابا هانتوما كتشوفوا غنعملو داكشي غير قد الجهد ديالنا. عندنا الفلفله هانتوما عاد تشحر مع البصله مزيان، نخليوها تشحر شويه. عاد نعملو التوابل. بعد ما شويه دابت الفلفله ديالنا والبصله، دابا هانتوما كتشوفوا بعد ما تشحرت الفلفله ديالنا والبصله غنعملو التوابل. عندي هنايا كيمون، عندنا الفلفله غبره، عندي الابزار، عندي السكنجبل، عندي المليحه. غنعملو الزعتره حتى هي. هانتوما كتشوفوا كتجي غزاله في هاد الرغيفات هادو. هانتوما كتشوفوا على هاد الشكل هذا. غنخلطوا هاد المكونات كامله. كتجي غزاله خوتي والله العظيم، يعني ماشي ضروري انا قلت لكم تكون كفته او يكون جداد، المهم كل واحد قد الجهد ديالو. وغنعمل شويه قزبر، شويه المعدنوس. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها، كتجيب هاد الفلفله حمراء وخضراء. اذا كانت حتى صفراء كتجي غزاله، كيجي في هانتوما كتشوفوا. غنعمل واحد شويه وجه غير قطيره. هانتوما كتشوفوا وغنخليو هادشي حتى يتشحر مزيان. ونرجع معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا خوتي الحشوه ديالنا كتجات، وانا ديجا عندي كنت مطيبه الكبده ديال الجداد. المهم بغيتو الكبده جداد، الشحمه، يعني اي حاجه كتجي معاه الجبنه. هانتوما كتشوفوا خوتي كانوا عندها جداد بغيتو بني وبوحديتهم. انا قلت لكم غير ديك الطريفه الجداد كنت غنعمل معاهم الكبده بوحديتهم، كيجيو غزلان والله العظيم، كيجيو كيشهيو. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم. بعد ما وجدت الحشوه ديالنا هانتوما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، جات غزاله. والرغيف ديالنا ها هما وجدوا حتى هما. دابا غنبدا بسم الله غندق على الرغيفات ديالنا باش نعمروهم. هانتوما كتشوفوا بعد ما رتحوا، يعني ضروري كتبداو من الاولانيه ملي كتكون ديجا رتحانه، يعني خصهم يجيو مزيونين. هانتوما كتشوفوا. كنتمنىكم اخوتي تجربوا هاد الطريقه هاد المسمنات اللي عدلت، حتى او الشحمه او شي حاجه بحال هيدا يعني، والخضره كتجي غزاله. ودابا خوتي هانتوما كتشوفوا بعد ما طلقنا المسمنه ديالنا غنستمروا على هذا الشكل هذا. كندوروها كامله بهاد الحشوه، كتجي غزاله والله العظيم. انا الصراحه كنت متمنياها بالشحمه، ولكن الشحمه في عرفت في واحد الرائحه طالعه غزاله طالعه يا سلام. مسامحه اللي شهيتو. هانتوما كتشوفوا كتدورو كلشي باش كتجي عمره. هانتوما كتشوفوا. ودابا كنستمروا على الطويب ديالها، يعني ضروري كطويوها على شكل الرغيفه. هانتوما كتشوفوا
كتجي غزاله. كنتمنىكم هانتوما كتشوفوا كتجي عمره، كتجي غزاله يعني في وسط اخرى. يعني من جد رغيفات هذه يعني اللي غنحشي فيها اخرى حشوه. هانتوما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. يعني انا استعملت هذا معلقه، ولكن الا بغيتو تستعملوا يدكم من احسن. بهذه الطريقه يعني غير بشويه. وغنجيبوا الرغيفه اللي ديجا عدلتها، ها هي بهذا الشكل هذا. دابا غنجمعوا الرغيفات، نجمعوا الرغيفه في وسط الرغيفه. ها نتوما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله خوتي. كنتمنىكم تجربوا هاد الطريقه هذه المسمنات. الرغيفه ديالنا كيف جات. ودابا غنستمروا على هذا الشكل هذا تنساليو هاد الحشوه اللي عندنا كاملين. الرغيفات كيف جاو بطريقه. هانتوما كتشوفوا الرغيفات ديالنا. تقطع الفيديو سمحولي. وهنا كيطيبوا والطريقه ديالهم اللي هي بسيطه. انا وريتكم كيفاش، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كنتمنىكم اخوتي تجربوهم. كيجيو الرغيفات ديالنا بهذا الشكل هذا، كيجيو فنين. دابا هادو هما واجدين، وغنكملوا معكم الرغيفات كاملين ان شاء الله ديالنا كيف جاو كيشهيو الصراحه. الرغيفات ديالنا الشكل ديالهم كيف هي الخضار جاو. هانتوما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، جاو مزيونين والله العظيم، جاو كيشهيو. هانتوما كتشوفوا الطريقه ديالهم سهله وبسيطه، ومكونات يعني اللي بسيطه ان شاء الله يكونوا عند الجميع متوفرين عندكم في الدار. كيجيو هشاش وكيجيو مقرمشين. الشكل النهائي كيف كيجيو هانتوما كتشوفوا، كيجيو غزالين والله العظيم، كيجيو كيشهيو. والحشوه ديالهم حتى هي غزاله. كنتمنى يعجبكم اخوتي الفيديو ويعجبكم الرغيفات ديالنا. اخوتي الرغيفه دائما خاصكم تبقاو تعدلوا لهذا الشكل هذا، يعني باش كطيب من جميع الاتجاهات. هانتوما كتشوفوا الرغيفه ديالنا كيف طالعه كتنفخ هيدا، كتكون يعني الرغيفه ناجحه 100%. كنتمنىكم اخوتي تجربوا هاد الرغيفات وهذا الشكل اللي قلت لكم، وبالصحه وراحه، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي. الله